السلام عليكم أيها الإخوة والأخوات المتتبعين في قناتنا قناة الفن الهادف. كما ترون بدأنا برسم القارب هذا. رسمنا في الأول سفينة للمسافرين التي يعني تكون في متناول أي واحد يريد أن يسافر من بلد إلى آخر عبر البحار، فهذه السفينة تكون لهذا الغرض. هذه اللي نرسمه الآن هو عبارة عن عبارة القارات، هي عبارة عن مدينة سياحية بكل ما تحمل هذه الكلمة من معنى. هذا من سيدني، حتى تعلموا يعني حتى نعلم أن هذه السفن كبيرة جدا حجمها. كذلك من أنواع السفن سفن الصيد البحري للشباك، كما التي رسمناها الآن هي شباك السفن، يعني لها شباك كبيرة. كذلك هذه السفينة الأخيرة هي عبارة عن سفينة كبيرة كذلك تحمل البضائع من بلد إلى آخر. على كل حال هذا يعني تعريف أو تذكير بأن البحار تعبر بشتى أنواع السفن، من أصغرها كالمركب إلى أكبرها اللي هي عبارة القارات. واخترنا أيها الإخوة والأخوات يعني اخترنا هذه السفينة ذات الشراع، وأحبها كثيرا لأنها جميلة جدا. هذه أنواع السفن دائما منذ الطفولة كنت أحبها، شكلها كان يلفت انتباهي لرسمها. هذه الشراعات هي طبعا من القماش، والصورة غنية بالخطوط والأشكال الصغيرة كلها صغيرة، يعني الورقة صغيرة أصلا، ورقة A4 A4 ورقة طباعة عادية، وبقلم الرصاص وممحات بالمهارة التي أعطانا الله إياها نرسم أشكال، نرسم أي شيء فقط بهذه الأدوات البسيطة. في الأول كما العادة، يعني كما جرت العادة دائما في الرسم، نأخذ الشكل الخارجي أو الشكل العام للصورة، الهيكل، نحدد النقط، كل نقطة يعني في مكانها. طبعا أحيانا نخطئ ونمسح، ثم نخطئ ونمحو، نستعمل الممحات حتى نتأكد من الشكل بأنه صحيح وندخل في الظلال. الآن يعني بدأنا في بعض الخطوط داخلية، وبدأنا في تظليل السفينة ذات ألواح ودسر. كما معلوم أيها الإخوة الكرام أيها الأخوات أن الفلك أو السفن ذكرت في القرآن في كثير من المواضع، ومنها في سورة الكهف لما ركب السفينة سيدنا موسى مع الخضر عليهم السلام، حيث قال الله تعالى: فانطلقا حتى إذا ركب في السفينة خرقها. وكذلك سفينة نوح حينما أمر الله تعالى نوح أن يصنع الفلك، فكذلك سيدنا يونس لما التقمه الحوت كان مصيره
أن يلقى في البحر. هذا قلم الرصاص 6B نستعمله الآن في تظليل أماكن أكثر ظلا وأكثر ظلاما. هذا القلم يساعد كثيرا، لكن لا نستعمله إلا في تقريبا يعني في وسط مرحلة الرسم. لا نستعمله في البداية ابتداء من حتى نظلل كل الصورة بقلم الرصاص HB2 نستعمل 6B. هذه بعض النماذج. هذه اللوحة رسمتها في سنة 94 95، وهذه رسمتها 2007 طبعا بالألوان الزيتية. والآن الصورة تكاد يعني تنتهي، على أنها لا بد من اللمسات التي يعني تعطي للصورة أكثر جمالا وتجسدها أكثر. Hermanas y hermanos, estamos dibujando un barco de este tipo con las velas. Creo que se llama velas, no sé. Pero bueno, estos barcos son muy conocidos antiguamente, y ahora solo se utilizan como deporte, para competir. Hemos dibujado unos modelos de los barcos y de los medios de transporte marítimo, desde una barca normal y corriente, pasando por los barcos de viajar, los medianos, y también hemos dibujado un crucero, que es una ciudad turística de tamaño muy grande, puede llegar a 128 metros. Y también hemos dibujado un barco de pesca con las redes, y estamos utilizando lápiz HB2 y 6B para hacer este bonito dibujo. Claro, los medios de transporte siempre han sido varios. Ahora ha llegado el hombre desde hacía tiempo, ha inventado un medio para volar, que son los aviones, y otros para ir más rápido, que son los coches. Este coche me gusta mucho, es una marca que me gusta mucho. Y por qué no, también hay que hablar de los medios de transporte vivos, naturales, los que Dios nos ha creado, como este burrito. También hay camellos, hay caballos, claro, son medios de transporte. Entonces vamos a hablar un poco de técnica, de esta técnica de dibujo. Ahora, como hemos sombreado casi toda la foto, todo el dibujo, estamos ahora poniendo los detalles, las cuerdas. هذه الحبال التي تربط الأشرعة مع الأخشاب هذه الشراع اللي بقي ملفوف. بعض الأشرعة يطلقونها، بعض الأشرعة يحتفظون بها.
يعني أظن يستعملون كل الشراعات إذا كانت الرياح يعني. هذا الفرشاة لمزج الظلال بعضها البعض حتى نجسد الشراع، يوحي لنا بأنه مجسد، حتى يوحي لنا بأن الرياح تهب من جهة معينة. Este pincel lo estoy utilizando para difuminar y es bueno para difuminar. A mí me gusta, es muy suave y no mancha. Estamos retocando las sombras del reflejo del barco. هذه ظلال وانعكاس السفينة في الماء، ونظلل ونمزج الظلال بهذه الفرشاة حتى توحي يعني حتى لا تبقى الخطوط ظاهرة. وصلنا إلى نهاية هذا الفيديو، أتمنى أن ينال إعجابكم، ولا تنسوا كما المشار إليه في هذه الورقة من الإعجاب والاشتراك. وهذه الصورة اكتملت، الحمد لله. تركناكم في رعاية الله، والسلام عليكم.